بسم الله الرحمن الرحيم. الآن مازال في سلسلة التمارين ديال ثنائي القطب الأساسي، وصلنا للتمرين الثاني. بالنسبة للتمرين الثاني، أول سؤال المعطيات اللي عندنا عطينا القوة كمحركة كتساوي 6 فولت، عندنا القيمة المقاومة R كتساوي 65 أوم، والاستعمال المكثف مجهولة. بالنسبة للضرب اللي عندنا هي هذه، قال لك أثبت أن المعادلة التفاضلية التي يحققها التوتر أس سي تكتب على الشكل ديال أس على دلتا زائد 1 على أس سي، أس سي كتساوي أو على أس سي. لكن ما قلنا باش نكتبوا المعادلة التفاضلية كنتبعوا هاد الخطوات، كنقلوا التبيانة ديالنا ونوجهوا الضرب مثل التوترات اصطلاح مستقبل. هنا كنشوف بأن عاطيني التوترات، كيكفي أنني الآن أنا نحدد المنحى ديال التيار الكهربائي ونتحقق بأن التوترات اللي ممثلة عندي اصطلاح مستقبل باش نتأكد بأن هاد العلاقات اللي غنستعملو غيبقاو صالحين. الآن غنكتبوا حسب قانون إضافية التوترات. عندنا U R زائد U C كتساوي لنا التوتر المولد، هنا ننزلو في هاد المرة هادي E. إذا U R هي A في I زائد U C كتساوي لنا E. A يقلنا شفنا بأنها هي الشقاق ديال Q زائد U C كتساوي لنا E، ولدينا Q كتساوي لنا C في U C. إذا الشقاق Q غيكون هو الشقاق ديال C في U C، إذا هو C والشقاق ديال U C، ومنه نعوض في المعادلة تولي A ديال Q هي C والشقاق U C زائد U C كيساوي لنا E. إذا باش نوصلو للشكل اللي عطاونا هما كيكفي خص ديال U C على دلتا يبقى بوحدو، إذا خصنا نقسم هاد المقدار اللي مضروبة فيه هاد الشقاق هذا، ونقسم كلشي على R C مع تقسيم المعادلة على R C، فنجد ديال U C على دلتا، هنا نقسم كلشي، هنا غتمشي R C، هنا تولي عندي U C على R C يعني زائد 1 على R C U C كتساوي لنا في جهة مقابل E غنقسمو على R C تولي E على R C. هذه هي المعادلة التفاضلية التي يحققها U C. السؤال الثاني، لنحدد أن A و ليكون U C كيساوي لنا A عامل 1 ناقص إكسبونسيون موال تاع حل للمعادلة التفاضلية. هنا مطلوب مني نحدد الثوابت، ماشي بحال اللي شفنا في التمرين الأول ديال التحقق. هنا خصني نحدد A و باش يكون هذا حل. غنتبعو الخطوات اللي شفناها في الدرس. إذا لدينا U C كناخدو الحل كيساوي لنا 1 A عامل 1 ناقص إكسبونسيون موال تي على ومنه أي غادي نديرو لها الشقاق ديال أس تي على ديل تي كيساوي لنا الشقاق ديال 1 هو 0، الشقاق هذا هو ناقص مع ناقص تولي هي 1 على إذا هي أ على إكسبونسيون موال تي على من بعد نعوضهم بجوج معادلات تفاضلية، لنعوض أس تي و ديال أس تي في المعادلة التفاضلية. إذا هي هذه المعادلة التفاضلية، الشقاق ديال أس تي هو هذا، إذا أ على إكسبونسيون موال تي على زائد 1 على R C في U C اللي هي هذه A عامل 1 ناقص إكسبونسيون موال تي على كتساوي لنا E على R C. إذا من الشرط غتجيني A على إكسبونسيون موال تي على زائد A على R C ناقص A على R C على R C في إكسبونسيون موال تي على يساوي لنا E على R C. نعملو الآن A إكسبونسيون موال تي على وندوزو الثوابت للجهة الأخرى. إذا A إكسبونسيون موال تي على عامل ديالها، إذا نحيت من هنا A إكسبونسيون تبقى عندي 1 على ناقص، نحيت من هنا A إكسبونسيون تبقى ناقص 1 على R C كتساوي لنا E على R C. هاد A على R C دوز الجهة الأخرى تولي هي ناقص A على R C. إذا الآن نكتبو الشرط ديال تحقق هاد العلاقة هادي، لكي تتحقق هذه العلاقة مهما كانت تي خص هادشي يكون كيساوي صفر، وبالتالي النتيجة تكون كتساوي صفر. لكي تتحقق هذه العلاقة مهما كانت تي يجب
قلنا هادشي اللي عندي بين قوسين واحد على طو ناقص واحد على ار سي هو كيساوي صفر، وبالمقابل داك الثابتة ديال او على ار سي ناقص ا على ار سي كتساوي لنا صفر. من هنا كنلقاو بأن طو كتساوي لنا ار سي الثابتة الأولى، وغنلقاو بأن ا كتساوي لنا او وهذه هي الثابتة الثانية. وبالتالي حل المعادلة التفاضلية هو يو سي دو تي تساوي لنا ا اللي هي او عامل واحد ناقص اكسبونسيال موان تي على طو مع طو كتساوي لنا ار في سي. بالنسبة للسؤال الثاني، الأستاذ من بعد ما صبحات القيمة ديال التوتر بين الموضوع المكتفية 10 فولت أرجح قطع التيار إلى الموضع 2، يعني يدرس التفريغ ديالو عبر المقاومة أو عبر البوصل الأومي ديال المقاومة ار. إذا غنرجحو قطع التيار هنا الموضع 2 باش نحصلو على الضرب. هذا الجزء هذا مبقاش محسوب في الضرب، نعقلو عليه بأن منحى التيار الكهربائي كان جاي من هنا في اللحظة كان المكتف كيتشحن. إذا مثلا التوترات ديالي يو سي التيار الكهربائي غيوصل لهنا غيكون التوتر او ار لتحت. باش نكتب المعادلة التفاضلية ديالي مبقى إلا نطبق قانون إضافية التوترات ونقول حسب قانون إضافية التوترات لدينا إذا او ار زائد يو سي كيساوي لنا صفر لأنه مكاينش المولد، او ار زائد يو سي كيساوي لنا صفر، او ار هي ا في اي زائد يو سي كيساوي لنا صفر. إذا ار في دي كيو على دي تي زائد يو سي كيساوي صفر، وبما أن كيو كتساوي لنا سي في يو سي فإن دي كيو على دي تي يساوي لنا سي في اشتقاق يو سي. إذا المعادلة تصبح ار سي في اشتقاق يو سي زائد يو سي يساوي لنا صفر هي المعادلة التفاضلية التي يحققها يو سي خلال التفريغ. السؤال الرابع الآن حساب الطاقة الكهربائية المخزونة في المكثف في النظام الدائم. اكتبوا العلاقة ديال الطاقة. نعلم أن او الطاقة المخزونة في المكثف الطاقة الكهربائية المخزونة في المكثف كتساوي واحد على جوج سي في او سي مربع. وكما شرت قبل بأن فاش بغيطلبوا مني نحدد الطاقة المخزونة في المكثف خصني نعرف شمن اللحظة. إذا هما حددوا لي هنا في النظام الدائم. إذا شحال التوتر او سي كيكون كيساوي في النظام الدائم؟ قلنا كيساوي القوة الكهرومحركة المولد باش تشحن. إذا غنكتبوا هنا في النظام الدائم لدينا يو سي كيساوي لنا او كيساوي لنا 6 فولت. إذا تطبيق عددي او الطاقة المخزونة في المكثف تساوي واحد على جوج سي على 10 ناقص 5 فراد مضروبة في 6 مربع او كالنتيجة غتكون كتساوي واحد فاصلة إلا كتساوي لنا 18 10 ناقص 5 هي 1.8 10 ناقص 4 جول. سؤال 5 تم استبدال المكثف اللي لقينا السعة ديالو 10 ناقص 5 فراد بمكثف فائق اللي السعة ديالو كبيرة كتساوي لنا 10.3 فراد. ومطلوب منا في السؤال الألف تحديد تأثير استبدال هذا المكثف بمكثف فائق السرعة. إذا على مدة الشحن بالضبط على مدة الشحن. إذا مدة الشحن شنو هي؟ شفناها في الدرس مدة شحن المكثف شفنا بأن هي نفسها مدة التفريغ ديالو، ولكن هنا غنركزو على الشحن. مدة شحن المكثف هي 5 طو اللي هي مدة كينتهي النظام الانتقالي. إذا 5 طو إذا كتساوي لنا و طو كتساوي لنا ار سي على سي. إذا باش تكون مدة الشحن كبيرة كتكون خص يكون 5 طو كبيرة، وباش تكون 5 طو كبيرة خص الطو تكون كبيرة. وطو شفنا بأنها كتناسب طرادة مع استيعاب المكثف سي ومع المقاومة ار.
إذا كل ما ارتفعت، إذا إلا ارتفعت القيمة ديال سي، هذا غيدير ارتفاع القيمة ديال طو. إلا ارتفعت القيمة ديال طو غيدير عند ارتفاع ديال 5 طو حتى هي ترتفع. إلا ارتفعت 5 طو، إذا مدة الشحن سترتفع ولا ستزداد. إذا هنا استبدال هذا المكثف الفائق بالمكثف، ولا استبدال المكثف ديال السعة سي كتساوي 10.5 فراد بالسعة ديال المكثف سي واحد. كنشوفوا الفرق هنا بأن السعة المكثف الجديد كبر من السعة المكثف القديم. إذا هذا غيؤدي أن مدة الشحن غتولي أطول. إذا مدة الشحن ستصبح أطول نتيجة إدخال المكثف الفائق إلى الدار. السؤال باء، طلب منا نحسبوا النسبة واحد على يعني النسبة ديال الطاقة المخزونة في المكثف الفائق على الطاقة الكهربائية المخزونة في المكثف العادي. إذا هنا لدينا واحد غتساوي واحد على جوج سي واحد، وأنا بجوج في النظام الدائم غنديرو مربع. وشفنا قبل بأن الطاقة المخزونة في المكثف العادي هي واحد على جوج سي مربع. إذا درنا النسبة ديال واحد على غتساوي لنا غيتم اختزال هي واحد على جوج سي واحد مربع على واحد على جوج سي مربع، غتساوي لنا سي واحد على سي تطبيق عددي. غنلقاو بأن واحد على كتساوي لنا سي واحد هي 10 أس 3 فراد، و سي هي 10 أس ناقص 5 فراد، إذا غتساوي لنا هي 10 أس 8 فراد. من هنا كنلقاو بأن واحد كتساوي لنا تقريبا 10 أس 8، هذا بلا مكانش وحدة، 10 أس 8 الطاقة المخزونة في المكثف العادي. إذا غادي نحاولوا نبسطوها. إذا الطاقة المخزونة في المكثف الفائق كتساوي لنا تقريبا 100 مليون مرة الطاقة المخزونة في المكثف العادي. ومن هنا غنستنتجوا الفائدة ديال هذا المكثف الفائق، وأن كيمكن تخزين كمية هائلة من الطاقة الكهربائية مقارنة مع المكثف العادي. شكرا، وإلى تمرين جديد في هذه السلسلة هذه.